السلام عليكم. في هاد الحصة نحاولو نتعرفو على لي كلاس ابستريت، يعني لوتيليتي ديالهم، فوقاش لا كلاس خصها تكون ابستريت. نحاولو اننا نكريو كونسول، دونك داخلة في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، ابليكاسيون كونسول سبيف بي او ابستراكت. دونك بغينا نصوبو لا كلاس فورم، بغينا نصوبو لا كلاس سيركل، وبغينا نصوبو لا كلاس ريكتونغل. دونك لا كلاس سيركل لا كلاس ريكتونغل هما دي فورم. راه ميمكنليش يعني ملي نقول دائرة ولا مثلث ولا مستطيل هما أشكال هندسية. دونك ملي كنقول ميدسان هو بيرسون، راه خصني أول حاجة ندوز نصوب لا كلاس بيرسون واخا متكونش مطلوبة مني في لينونسي. دونك دابا حنا باغيين نصوبو سيركل وباغيين نصوبو ريكتونغل، ولكن ميمكنناش نصوبهم مباشرة. علاش؟ لأن هادو أشكال هندسية. دونك خصني نبدا نصوب لا كلاس فورم وعاد ندوز نصوب لا كلاس سيركل ونصوب لا كلاس ريكتونغل. دونك هنا باش نكريي ليغيطاج حنا خصنا نسجلو شنو هي لا كلاس مير ديال لا كلاس اللي كنخدمو. الا كان عندها اون كلاس مير خصنا نبداو بها. اجوتي نقولو كلاس، نسميها دابا كلاس، غنسميها فورم. غنديرو اجوتي. دونك في هاد النيفو انا لا كلاس فورم عندي بريفيت، عندي لها دوبل، ندير لها الاحداثيات ديالها، واحد الشكل الاحداثيات ديالو في المعلم باغ اكزومبل دوبل اكس بريفيت دوبل يكغيك بوان. دونك عندنا اكس و يكغيك. دونك خصنا الكونستركتور بيان سور بوبليك كونستركتور بوبليك فور كونستركتور فور بوبليك فور par défaut ما يكون فيه حتى شي حاجه. constructeur avec paramètre public forme وياخدو paramètre ديالو double x virgule double y. donc à l'intérieur de la méthode شنو نديرو 10.x égale à x et 10.y égale à y. donc normalement c'est un public double get x return x public double get y return y. public de setters void set x double x, donc à l'intérieur 10.x égale à x, public void set y double y. donc on a 10.y égale à y. alors ça met public boolean equals, donc on a forme نديرو if
x égale à forme point x and y égale à forme point y return true et هنا return false. Donc public boolean, donc après public عنده string to string عنده هنا return donc x égale نديرو forme x égale concaténé avec x plus virgule y égale concaténé avec y plus donc الهدف ديالنا من بعد ما نصوبو لا كلاس rectangle ou la classe cercle نصوبو فيهم les deux fonctions اللي هما ياش calcul surface و calcul périmètre. هنايا بهاد لي كاركتيرستيك اللي كنشوفو في لا كلاس فورم يقد اي واحد يجي يريتي من لا كلاس فورم بوين باغ اكزومبل تجي بوين تقول لي ان بوين هيريت دو لا كلاس فورم وهكا شنو يوقع بوين راه ماشي فورم ماشي شكل هندسي دونك ما عندهاش لو دروا انها تيريتي من هاد لا فورم هادي وخصنا نقلبو في حاله بحال هكا الا كانت كلاس يعني بمعنى يقد انا نمشي نكري كلاس دابا بوين ونقول له انها هيريت دو فورم وصافي عندي اكس و ايكغيك ونصوب لي فونكسيون اللي بغيت دونك من هذيك الساعه شنو غيوقع غتولي هي كلاس هي بوين ماشي شكل هندسي دونك ما عندهاش الحق انها تيريتي بشكل هندسي قلنا على نوسيون ديال ليغيتاج ماشي لا عندهم نفس لي كاركتيرستيك سافو دير ايريت لا خاصها تكون فورم هي بوين في الاصل ديالها هي شكل هندسي يعني نقدروا ندخلوا نلقاو باغ اكزومبل الاشكال الهندسيه ونلقاو داخل هاد الاشكال الهندسيه بوين يعني بوين حاله من حالات ديال الاشكال الهندسيه دونك بويسك ان بوين ماشي الحاله ديال الاشكال الهندسيه راه بوين ما محقهاش انها تيريتي من الفورم الا دزنا لين راه ماشي شكل هندسي يعني ما عندوش الحق. الخاصيه المشتركه عند الاشكال الهندسيه ان كاع الاشكال الهندسيه كلهم تيكون فيهم لا فونكسيون ممكن نحسب لهم لا فونكسيون نحسب لهم السيرفاس ديالهم ونحسب لهم البيريمتر ديالهم الاشكال الهندسيه كاملين وعندهم سيرفاس وعندهم بيريمتر دونك هنا نقدو باغ اكزومبل جيت انا لهاد البلاصه ومشيت درت له هكا فورم اف ايغال نيو فورم انا كنكري دابا الشكل الهندسي مي فريمون ما عرفتش شكون هو الهويه هاد الفورم شكون غيكون حيت انا ما عنديش عندي في لانونسي يلاه عندنا سيركل وعندنا ريكتونغل ونعطيه 4.5 دونك الا مشيت شكل مبهم ما معروفش شكون هو حنا ما عارفينش انا نكري فورم وهاد الفورم هذا ماشي ما معروفش نورمالمون خصني بيسك انا في لانونسي عندي مطلوب يلاه ريكتونغل و سيركل سافو دير لي زوبجي اللي خاصني انستونسي هما سيركل ولا ريكتونغل ما نديش ما نكرييش دي فورم انا ما عرفتش هاد الفورم شنو هو يعني حتى الا كنت غنحطو في واحد المعلم ولا شي حاجه عندي السيني ولا شي حاجه فورم مبهم ناقص المعالم ناقصه شي حاجه ما معروفش شكون قلت لك رسم لي شكل هندسي ما تعرفش ترسم الشكل الهندسي لانك علاش اول حاجه تقول لي شكون هو الشكل انت سبيسيفي انا شكون هو الشكل الهندسي اللي باغي نرسم عاد ممكن نرسمه دونك ما يمكنليش نقول لك ندير زوبيراسيون على شكل هندسي وانا ديجا ما عرفتش تا ما يمكنليش نكالكولي سيرفاس و بيريمتر ديال الشكل الهندسي خصني نعرف باش نكالكولي سيرفاس و بيريمتر خصني نعرف شكون هو دونك هنا هاد لا كلاس ما خصهاش تكون انستونسيابل غنحاول نمشي للفورم ونديرو بوبليك وهنا نقول له هنا ابستراكت كلاس فورم درنا ابستراكت كلاس غندوز لهنا غنحاول اكزيكوتي
شوفوا l'erreur اللي عطانا. impossible de créer une instance de la classe abstraite. وهكا غنكونوا متاكدين ملي كتكون اون كلاس ابستراكت تيكون هذيك لا كلاس انستانسيا بان ميمكنليش نكريي فورم اللي هو شكل مبهم، وفي التالي في المانيبيولاسيون ديالو ما نعرف لا نديسينيه ولا نحس كالكولو سيرفاس ولا دونك ما خصنيش نعطي لا مان ليوتيليزاتور انه يانستانسيي فورم، حيت ما مطلوبش عندنا فورم، مطلوب غير غير ريكتانغل و سيركل. دونك خصني لي زوبجي اللي يكون عندي لا مان انني انستانسيون هما ريكتانغل و سيركل. فورم يكون انستانسيابل، ما يمكنناش نكرييو دي فورم. علاش؟ لان نبقاو واحدين به ما نعرفو لا بغي ما يمكن لا نافيشيوه ولا نكالكولو سيرفاس ولا حتى شي حاجه. علاش؟ لانه نقول لك انا رسم لي شكل هندسي ما نعرفوش، علاش خصني نعرف بعدا شكون هو هذا الشكل. دونك هنا ملي درنا ابستراكت استفدنا واحد الحاجه، علاش؟ انه ولات اول حاجه كلاس انستانسيابل، ما يمكنليش نكريي اوبجي دو تيب كلاس ابستراكت. هنا الا مشيت باغ اكزومبل انا باغي نزيد في هاد البلاصه هادي بوبليك void se déplace fonction se déplacer اللي غتمكنني انني نديبلاسي واحد الشكل هندسي. غنعطيه دوبل ديبلاسمون على لاكس ديال لي زيكس، عاوتاني دوبل ديبلاسمون على لاكس ديال لي زيكغيك. وهنا غنقول له 10 غنقول له اكس بلس ايغال دي اكس، يعني ديبلاسمون على لاكس ديال لي زيكس اكس. دونك عاوتاني غنقول له y بلس ايغال دي ايغريك. يعني باش نديبلاسي الشكل الهندسي كما كان راه ديبلاسمون ممكن نديرها. علاش؟ لان عندي اكس و y نديبلاسي كما غنديبلاسي ريكتانغل، غنزيد واحد المسافه على اكس ديالو، كما غنديبلاسي y غنزيد ولا غنقص واحد المسافه على y ديالو. دونك غيكون ديبلاسمون شي حاجه اللي هي صالحه للحالات بجوج. يعني خصني نديرها في لا كلاس مير، حيت لا مانيير دو ديبلاسمون ما كتختلفش ما بين اكس و y، ديبلاسمون بارابور للكوردوني الاحداثيات ديالهم. دونك عندي بوبليك فويد سو نقول له بوزيسيوني. دونك هنا غنعطيه دوبل اكس جديده، يعني هنا غنشونجي لا بوزيسيون كاريمون ديال هذا اكس راجل دوبل y. وهنا غنقول له x 10 point x égale à x et 10 point y égale à y. se positionner se déplacer، بمعنى علاش نقد ما نصوبش سو ديبلاسي هنايا وما نصوبش سو بوزيسيوني هنايا، وخاصني ديك الساعه الا كان عندي الغرض انني نديبلاسي هاد لي فور خاصني نصوبها في لا كلاس سيركل ولا كلاس ريكتونغل. بيسك لا مانيير دو ديبلاسمون ما كتختلفش ما بين سيركل و ريكتونغل، تنصوبها في لا كلاس مير باش كنستافد منها اوتوماتيكمون في لي دو كلاس. غندوز لا كلاس كري دابا كلاس نسميها ريكتونغل. غنكريي كلاس دونك اجوتي كلاس نسميها ريكتونغل. دونك لا كلاس ريكتونغل غنقول له انها هيريت دو فورم، يعني لا كلاس مير ديالها هي فورم. بمعنى دابا شنو استفدنا؟ داكشي اللي عند لا كلاس فورم اكس و y سو ديبلاسي سو بوزيسيوني، ديك لي فونكسيون كاملين اللي عندي في لا كلاس فورم زائد لي دوني مومبر ديالها حنا ديجا استفدنا منهم من ريكتونغل. بقى لي شنو هي الخاصيات ديال ريكتونغل؟ خاصني نزيدو بريفيت دوبل لا لونغور عاوتاني بريفيت double largeur. Et ندوزو دابا الكونستركتور افيك بارامتر. نقولو public constructeur avec paramètre ديال rectangle par défaut ديال rectangle كيدير ابل دو مانيير اوتوماتيك الكونستركتور par défaut ديال لا كلاس فور. يعني ما كاينلاش ندير دو بوين باز ونفتح لي بارونتيز حيت كيديرها دو مانيير اوتوماتيك. دونك غندوزو دابا نكري دابا كونستركتور افيك بارامتر ديال rectangle. كونستركتور افيك بارامتر ديال rectangle راه ديال لا كلاس في اون جينيرال، حيت هو ريكتونغل ما عندوش اي لونغور لارجور، فين هي اكس و y ديالو. دونك خصو يكون عنده اكس و y، حيت هادوك لي دوني مومبر ديال المير غتيكونوا راهم ديالو، يعني خصنا نقدموا لهم المعلومات ديالهم. دونك غيكون عندي دوبل
x virgule double y virgule double les données membres. Par exemple, on a créé médecin au nom prénom de personne. Mais le médecin a créé ما عطيش النوم prénom ديالو. خصنا نعطيوه النوم prénom ديالو. ديك les caractéristiques ديال constructeur avec paramètres ديال la classe fille, les paramètres ديالها هما les données membres ديال mère ou ديال fille بجوج. Donc double longueur virgule double largeur. اوتوماتيكمون خصني نديرو باز وندوزها بحال اللي كان دابا كنعيط الكونستركتور ديال لا كلاس مير ونعطيه اكس و ايكغيك. ها اكس فيرغول ايكغيك باش هو اوتوماتيكمون تيقبط هاد اكس اللي عطيتو هنايا ويافيكتيها الاكس ديالو ايكغيك يافيكتيها ايكغيك ديالو. شنو غيبقى لي هنايا؟ بقى لي غير انني نقول له 10 point longueur égale longueur point longueur largeur égale largeur et longueur égale longueur. Longueur égale longueur. Et après, donc, bien sûr, بالنسبة largeur, longueur, les données membres ديال الفيغ ما عندهمش لي جيتا سي اس اس ديالهم في المير، خصني ندير لهم جيتا سي اس اس ديالهم هنايا. دونك غتكون عندي public double get longueur. دونك غنقول له return longueur. عاوتاني public double get largeur. غنقول له return لا شنو return largeur. longueur largeur مشينا درنا لها او حتى هي على بحال longueur. largeur ما فيهاش الاو. largeur ما فيهاش الاو. لا longueur بالاو largeur زدناها الاو فيهم كامل. لا زائد largeur سينو غتبقى largeur. دونك غنمشيو هنا largeur نفس الحاجة. دونك هنا largeur. et après دونك في هاد المرحلة حنا صوبنا الكيسات غنصوبو دابا السيتكس. public void set longueur. دونك هنا double longueur et après 10 point longueur égale à longueur. Public void set largeur double largeur. Donc هنا نقول له 10 point largeur égale à largeur. Après public booléen la fonction equals. Donc هنا نديرو له rectangle باش نكومباريو deux rectangles. rectangle rectangle هكا. دونك اول حاجه خصنا نكومباريو الكوردوني ديالهم زائد لا لونغور لا لارجور ديالهم. دونك if باز بوين ايكوالز بحال اللي كنعيطوا الايكوالز ديال لا كلاس مير نعطيها ريكتونغ ديالنا.
حيت ديجا غدوز نعطيها ريكتونغل. ريكتونغل ديجا يريد لا كلاس فورم، و لا فونكسيون ايكوالز ديال لا كلاس مير راه ديجا كتاخدهم بارامتر ديال لا فورم. ريكتونغل فيه لي زانفورماسيون بلوس كو فورم، يعني داكشي اللي كاين فورم راه كاين في قلب ريكتونغل. بمعنى في هذه الحاله الا كانت هذه كلاس ريكتونغل يريد دو لا كلاس فورم، راه ممكن ندوز البارامتر، ندوز لهادي اوليو باش ندوز لها ريكتونغل، اوليو باش ندوز لها فورم ندوز لها ريكتونغل. علاش؟ لان ريكتونغل فيه بلوس كو ديك لي زانفورماسيون اللي كاين فورم، هو اصلا فورم زائد شي حاجه، يعني فيه اكثر من فورم. دوك هنا and largeur égale à rectangle point largeur and longueur égale à rectangle point longueur. إلا تحققوا هاد الشروط كاملين اوتوماتيكمون نفس لا بوزيسيون، نفس الكوردوني، نفس. دوك هنا غندوزو هكا غنديرولو، إلا تحققوا هادو كاملين غنقولو return to، et après غنقولو return false. Et après la fonction toString غنقولو public string toString. Donc ça ترجع لي لي انفورماسيون على l'objet courant. Donc هنا غنقولو return rectangle crochet non خصنا نافيشيو لي كوردوني ديالو. دونك غنديرو بلس باز نعيط للتوسترينغ ديال لا كلاس مير باش تافيشي لي هي اكس y باز بوان توسترينغ، اي غنزيدو بلس virgule longueur égale concaténé avec longueur plus virgule largeur égale concaténé avec largeur plus crochet et شدو هاد تبع هادي. دونك الحاجه اللي بقات هي خصني هنا نصوبو لا فونكسيون اللي كتكالكولي السيرفاس واللي كتكالكولي البيريمتر. هاد لا فونكسيون كالكول سيرفاس وكالكول بيريمتر نورمالمون نرجعوا للهضره اللي قلنا، راه دابا ممكن شي واحد يكون باغي يصوب لا كلاس بوان يمشي يدير لي انها اكستاند فورم. في هاد الحاله راه ماشي السيد اللي صوب لا كلاس بوان هو اللي غلط، راه السيد اللي ديفلوبا لا كلاس فورم هو اللي عطاه لا مان انه يخدمها. علاش؟ لان هاد الفورم ما فرضناش حنا على الناس اللي ايريتيو معنا شي حاجه، ما قلنالوش اسيدي الا كنتي كتحقق لا كونديسيون فلانيه ولا تقد دير لي الحاجه الفلانيه عاد ديك الساعه كشكل هندسي بحال اي واحد عنده اكس يغريك دابا بامكانه انه ييريتي من لا كلاس فورم، واللي هي غلطه. نورمالمون خصنا لا كلاس مير تحدد شكون هما الطبيعه لي في ديالها، شنو هي الخاصيه اللي كتميزهم. دونك لي في ديالنا حنايا ديال لا كلاس فورم ديالنا حنايا عندهم واحد الخاصيه، الا عرفوا الا صوبوا كالكول سيرفاس وكالكول بيريمتر اوتوماتيكمون راهم اشكال هندسيه. الا ما صوبوش كالكول سيرفاس وكالكول بيريمتر راهم ماشي اشكال هندسيه. بحال اللي حنا في التصواب ديالنا ديال لا كلاس فورم غنفرضوا غنقول له اي واحد اي كلاس بغات تكون في ديال لا كلاس فورم خاصها امبليمونتي هاد لي دو ميثود اللي هي كالكول سيرفاس. الا ما عرفاش تصوبهم صافو دير راه ماشي شكل هندسي. ولكن لا خليناه هكا راه غتجي بوينت ايريتين فورم، غتجي اي ديسان ايريتين فورم، غتجي لينت ايريتين فورم، وهكا غيكون السيد اللي صوب لا كلاس فورم هو اللي غلط. دونك هنا باش ندير واحد التقنين لي فورم ديالنا الاشكال الهندسيه ديالنا غنزيدو فيهم دو ميثود. شنو غيديروا لنا هذوك لي دو ميثود اوتوماتيكمون غيتفرضوا على لي في ديالنا. ولكن كيفاش نقول له انا فورم اي كلاس بغات ايريتي من لا كلاس فورم خاصها لابد
تامبليمونتي هاد لي دو ميثود. الا بغينا نديروها خاصنا نمشيو لا كلاس ديالنا وهنا نديرو public abstract une méthode abstract. ملي كنقولوا une méthode abstract راه اوتوماتيكمون ملي تنقولوا abstract ملي كنقولوا une méthode abstract une méthode abstract automatiquement تيكون اوبليجي على لي في ديال هاد لا كلاس هادي انه ياش يامبليمونتيها. ولا ما صوب لا ما امبليمونتاوش لا ما بروغراماوش هاد لي دو ميثود راه لي كلاس ديالنا ريكتانغل و سيركل ما يخدموش. ولا جا شي واحد بوين وقال لك ايريت دو فورم راه اوبليجي ما تيكزيكوتا له لا كلاس ديالو حتى يصوب كالكول سيرفاس كالكول بيريمتر. ولا ما صوبهمش راه ماشي شكل هندسي. دونك بوبليك ابستراكت دونك دو بوبليك ابستراكت double calcul نسميوها calcul surface ولا نسميوها غير surface دونك هنا غادي غتكون دونك نشوفو abstract شنو كان abstract صحيح. دونك بيبليك abstract double surface. دونك دابا كيما شفتيو هاد لا ميثود ميمكنليش انا نديفلوبيها هنا، ميمكنليش نحل لاكولاد ونشد لاكولاد هنا وندير لها الكود ديالها. علاش؟ حيت ميمكنليش نعرف انا ما عارفش انا هاد لا فورم شكون هو باش نحسب له السيرفاس ديالو. دونك هاد لا فونكسيون حلي فيه الوحيدين اللي يقدروا يصوبوها. وفي الفونكسيون ابستراكت حدو كنديرو البروتوتيب هي لونطي د لا ميثود واللي فيه هما اللي كي امبليمونطيو هاد لا ميثود. دونك هنا غنقول له بيبليك ياش abstract double calcul surface ولا نسميها دابا بيريمتر ميمكنليش نديفلوبيهم اللي فيه هما اللي غيصوبوهم. اجي نيكزيكوتيو نشوفو دابا شنو يقد يعطينا، واش قد يعطينا شي ايرور. هاد ليغور هذا ديالاش ديال انني كنكريي فورم وفورم ميمكنليش دابا نكريي اوبجي ديالها. علاش؟ لانها هي ابستريت. ملي كتكون كلاس ابستريت ميمكنليش نكريي اوبجي دو تيب هاديك لا كلاس. اكزيكوتي نوفو نو. دونك عطاني هنا ايرور. شنو نشوفو هاد ليغور؟ شوفوا شنو قال لك اسيدي دابا ريكتونغل ميمكن ما تخدمليش الا مشيت صوبت لا ميثود بيريمتر. الا ما صوبتهاش ها هو ريكتونغل نامبليمونت با لو مومبر ابستريت هيريتي. بحال المير فرضات على الفي انها تصوب لا فونكسيون بيريمتر. يعني الا جا شي واحد مشى صوب بوين وقال لك بوين هيريت ديال من ديال فورم راه لا ما صوبش هو بيريمتر سيرفاس راه ما تخدملوش بوين ديالو. دونك حنا دابا بويسك اننا في ريكتونغل نعرفو نصوبوها سهله. دونك غنمشيو دابا نديرو لو بوبليك. دونك هنا كنديرو اوفر باش نقولو انها راها ديفينيسيون ديال لا ميثود لي بري ديفيني في المير. دونك غنقول له دوبل بيريمتر ها هي. وخصنا نديرو هنايا الكود ديالها. خصنا نديرو الكود ديال دابا حنا في لا كلاس ريكتونغل البيريمتر ديال ريكتونغل هي روتور لاش la longueur, on dit la largeur plus longueur, hein, de أقواس fois 2 périmètre محيط fois 2 عاوتاني غندوزو لبوبليك اوفر بوبليك باش نقول له انها غو ديفينيسيون ديال لا ميثود حيت راه هذه هي ديال هذيك اللي ديفيني في المير دوبل surface هكا. دونك غنزولو روتور ياش شنو هذا surface هو لا لارجور فوا لا هوتور. دونك لارجور فوا لا هوتور لا لا لارجور فوا لا لونغور هو لا هوتور في الحال لا لونغور بوان بوان. دونك هنا لا مشيت دابا لونسيت ليكزيكسيون
ما يعطينيش ديك ليغور. علاش؟ لانه تا صوبنا هاد لي دو فونكسيون عاد هو عاد قال لي عاد خدمت. الا ما صوبتهمش ما عاد تخدمنيش لي كلاس ديالي. دونك دابا نحاولوا نفس الحاجه نطبقوها على لا كلاس سيركل. علاش؟ لان هاد لي دو كلاس غنستافدو منهم في الحصه الجايه اللي هي البوليمورفيزم. دونك اول حاجه ملي كتكون كلاس ابستراكت ما يمكنليش نيريتي، ميمكنليش نكريي اوبجي دو تيب ديك لا كلاس ابستراكت. يعني كلاس كتبقى ارسم لي شكل هندسي ما يمكنش، اعطيني لا سيرفاس شكل هندسي ما يمكنش. دونك هذيك لا كلاس ما خصهاش تكون انستونسياس، ما يمكنليش نكريي اوبجي دو تيب شكل هندسي بويسك انه ما معروفش شكون هو. داكشي علاش درنا له ابستراكت. الحاجه الثانيه باش نديرو تقنين الاشكال الهندسيه ديالنا، قلنا لهم اي واحد قال لك اسيدي انا شكل هندسي خصو يصوب لي لا ميثود سيرفاس اي لا ميثود بيريمتر. الا ما صوبهاش راه ماشي شكل هندسي. دونك غندوزو دابا نصوبو لا كلاس. Je vais ajouter la classe cercle. Classe cercle. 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 La classe cercle ajoutée. نفس الحاجة hérite de forme. Hérite de forme. أشكال 1 les cercles. Par exemple عندي private int. لا نديرو double rayon. نديرو له rayon ديالها point virgule كافي مع اكس و اللي عندي في لا كلاس فورم راهم كافيين. دونك بقى لي دابا ندوز الكونستركتور باغ ديفو بوبليك سيركل بوبليك سيركل هكا. كونستركتور باغ ديفو ما كاينلاش نعيط الكونستركتور د لا كلاس مير كيعيط له اوتوماتيكمون بوبليك سيركل. غنعطيوها دابا دوبل بيان سور خصني نعطيها اكس و y ديالها اكس دوبل y ونزيدو شكون نزيدو شكون غنزيدو دابا دوبل رايون. ها هي دونك بيان سور خصني ندوز اكس فيغول المير. دونك غنقول له باز ونعطيها شكون اكس فيغول y ونفتحو لا كولات ديالنا ونديرو بقى لنا دابا اكس و y دازو المير بقى ليه رايون. غنقول له 10 بوان رايون égal à rayon point virgule et après public get rayon. اما get x y ديجا راهم مصوبين لا كلاس مير. get rayon غنقولوا له دوبل باسكو rayon دوبل خصها تكون التيب دو روتور ديالها دوبل. غنقولوا له روتور rayon. Donc et après public double 7 rayon. غنعطيوه دوبل rayon. اي شنو غنديرو هنا 7 rayon double rayon. غنقولوا له 10 لا 7 غتكون void bien sûr void 7 rayon double. Donc غنقولوا له 10 point rayon égal à rayon point virgule. Et après شنو غنديرو صوبنا لي كيتكس وصوبنا لي سيتكس. غندوزو دابا public boolean equals. دونك نعطيوها cercle اون بارامتر cercle هكا. دونك يسوفي اننا نكومباريو اكس و y عن طريق equals ديال لا كلاس مير. دونك هنا غنقول له if ممكن نديروها بهاد الطريقه تكون اسهل روتور cercle باز. يعني باش نكومباريو اكس و باز بوين ايكوالز نعطيو ايكوالز ديال لا كلاس مير ونعطيوها سيركل. شنو قلنا سيركل هي فورم بلوس شي حاجه. داكشي علاش عاد دوز في الكونستركتور افيك بارامتر ديال لا كلاس مير. اي سيركل بوين rayon égal à rayon. لا تحقوا هادو بجوج. دونك هادي كامله ثلاث حقات. هادي كانت ايكواز اند هادي كانت غتعطوني ديك لا فالور اللي هي تو ولا تعطوني فوز بدون بلا ما نديرو. دونك شنو المشكل ديال هادي سيركل et après غندوزو دابا لا فونكسيون تو سترينغ public string
to string. في هذه المرحلة غنديرو return بيان سور خصنا نافيشيو x y return غنقولو cercle. نفتحو لي كروشي ديالنا غنقولو concaténer avec base point نعيطو to string ديال لا كلاس mère to string plus virgule rayon égal plus شكون rayon ونشدو بلس نشدو لي كروشي ديالنا بوان فيرغول. دونك دابا صوبنا لي فونكسيون كاملين ديال سيركل. شنو مازال ناقص سيركل؟ واش غتخدمنا ما تخدمناش؟ نمشيو نيكزيكوتيو نشوفوها واش غتخدم. ها هي نو. شوفوا ليغور شنو قال لي سيركل نامبليمونت با، يعني خصها لابد تصوب سيرفاس وتصوب بيريمتر. خصها لابد تصوب سيرفاس وتصوب بيريمتر. غنرجعو دابا لاكلاس سيركل. دونك هنا غنديرو بوبليك باش نقول له انا ريديفينيسيون اوفررايد. شنو غنقولو؟ لا فونكسيون اللي هي بيريمتر دوبل. دونك غنمشي ندير له هنا روتورن البيريمتر ديال سيركل كيساوي روتورن دو بي. دونك دو فوا بي. شنو هي بي؟ هي مات فوا مات بوان بي. راه فا دوني مومبر كونستانت بوان بي فوا ار. ار هي rayon دونك فوا rayon هي فوا rayon. هذا هو البيريمتر ديال سيركل. بقات لنا لا سيرفاس. دونك بوبليك نفس الحاجه ريديفينيسيون باش نقول له هذيك لا ميثود اللي عندنا مديفينيها في لا كلاس مير سيرفاس. دونك هنا نزولو هادشي هذا روتورن شكون روتورن بي فوا ار او كاري. دونك بي هي مات بوان بي فوا ار او كاري اللي هي او كاري. كاينه ديجا لا فونكسيون مات لا كلاس مات اللي فيها لا فونكسيون بويسونس. شنو كتاخذهم بارامتر؟ كتاخذ اكس و ايغريك. دونك اكس ديالنا اللي عنده لو ريون ديالنا هو ريون، ايغريك هي جوج لان باغيين نديرو حنايا ريون على بويسونس 2. ونشد دابا لا اكزيكوتي صراحه ايرور عايزو. دونك ليرور راه زال غندوزو دابا للتيست ديالنا. بيان سور فورم اف ما تخدمش. هي فورم اف ما تخدمش. علاش؟ لان فورم راها ابستراكت، يعني ما يمكن لي دابا نكريي الا شكون الا لي ريكتونغل ولا لي سيركل. غنكري دابا ريكتونغل غنقول له ريكتونغل ار ايغال نيو ريكتونغل ونعطيه المعلومات ديالو. دابا 12,12 دابا اكس و كيك هاديك لا لونغور فيرغول لا لارجور ديال. غنديرولو كونسول بوان رايتلن غنقولو له افيشي اسيدي هاد ار نشوفو شنو فيه. ار بوان تو سترينغ بوان فيرغول على ف. دونك ما فيها باس نحسبو له لا سيرفاس والبيريمتر ديالو. دونك ها هو افيش عليه فورم اكس كتساوي ايغريك كتساوي لا لونغور ها هي. دونك غندوز غنديرولو دابا دوبل لونغور égal à r point get longueur ها هي. لا ماشي get longueur، حنا باغيين دابا نحسبو لا surface point surface r point surface هكا. اي غنافيشيو هاد لا فالور غنقولو له console point right line surface égale à concaténer avec هادي راهي لا surface. دونك غنسميوها كاع surface concaténer avec surface point virgule et après double périmètre égal à r point périmètre. نشدو هكا غنقولو له console point right line غنقولو له périmètre
égale concaténé avec périmètre avec exécuter نشوف شنو عطينا. دوكا هو عطانا البيريمتر ديالو، عطانا لا سيرفاس ديالو، افيش لنا ريكتونغل، شو عطانا لي دوني ديال لا اكس و ايغريك لا فورم، موراها لا لونغور ولا لارجور ديالو. دونك بنفس الطريقه غنكريو دابا سيركل، غنكريو سيركل سي ايغال نيو سيركل، نيو سيركل ها هي، نعطيوها اكس و ايغريك ديالها فيرغول اي الغيون ديالها، et après غنقولو له console point write line console.writeline غنقول له c.toString c.toString et نديرو point virgule à la fin et نexécute. بنفس الطريقة périmètre ولا surface يعني ممكن نخرجوهم. دونك هذا اكزومبل كي تريتي علاش عطاني سيركل صحيح، سيركل فورم ها هي درنا لافيشاج ديال السيركل، ها هي لافيشاج ديال السيركل قبل من لافيشاج ديال الغيون. يعني نمشي نربط هادو نقدم هنا ديال الريكتونغل باش تبقى الريكتونغل هي الاولى عاد السيركل موراها. دونك هنا ها هو عطاني لا سيرفاس دو الريكتونغل، البيريمتر ديالو افيشا الريكتونغل اي ابري افيشا السيركل. بيان سور بنفس الحاجه الطريقه نحسبوا لا لونغور لا سيرفاس ديال الاخرين. دونك هذا اكزومبل كيشرح لي كلاس ابستريت وفوقاش كنديرو كلاس ابستريت. السلام عليكم.